بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا مع الشير لاج فاكتور، ازاي نحسبه، بس مع عدة مسائل متنوعة. الاكزامبل اللي هو 4-2 from Abby Aghayr Structural Steel Design Practical Approach، ده هيتكلم عن الويلد. لما انت بتعمل ويلد لأحد الأرجل بتاع الزاوية زي ما هنشوف. الشريحة اللي بعد كده زي ما حضراتكم عارفين اللي هي الطريقتين، الطريقة اللي هي ازاي تحسب النومينال تنشن كاباسيتي باي ييلدينج والمعاملات بتاعها، والنوع الثاني باي رابتشر والمعاملات بتاعتها. وده انواع الاي اس تي ام اي 36 بيديك 36 ييلد و58 ل 80، واي اس تي ام اي 572 لازم يقول لك جريد كام، يبتدي من اول 42 لغايه 65. والاي اس تي ام اي 514 ده اعلى ييلد سترينث بيدي لك 100 كيلو باوند سكوير انش، والتنسايل بوينت اللي هو الالتيميت من 100 الى 130. ودي الجداول اللي احنا شغالين عليها بس معموله بطريقه مبسطه. هنا الجدول الاولاني اللي هو فيما يختص بالبليتس، وهنا راوند هولو سيكشن وريكتانجولار هولو ستيل سيكشن، ويلي ريكتانجولار هولو سيكشن ويلدد من ناحيتين، والجزء اللي هو الخاص بالبولت سواء كان دبليو ام اس و اتش بي، والسنجل انجل بولتد. الموضوع بتاعنا لما بتفتح كتاب البروفيسور سيجوي على بيج 53 بيقول لك لو عندك زاويه بهذا الشكل بس متلحمه برجل واحده، والرجل الطايره مثلا اللي هي الرجل الفوقانيه، وهو عامل ويلد واخد الجزء اللي هو الممبر السفلي ده وملحمه كده، بس اعتبر ان الجزء ده متلحم هنا ومتلحم تحت ومتلحم عند النقطه اللي هو الجنب ده، سواء كان متساوي اللحام من فوق ومن تحت ومن الجنب، او متغير المسافه، اذا ال واحد الجزء السفلي وال الاثنين الجزء السفلي وال واحد الجزء العلوي. فمستر سيلفي بيقول لك ال بتساوي ال واحد زائد ال 2 على 2 اللي هو الافريج. الجزء ده لسه مش شغال معانا، هو ملحم بس كانه استبدل البولتات اللي كان بيحطها هنا بلحام، لكن الجزء ده طاير، وبالتالي اليوف اللي انت بتضربها في الاريا نت ما زالت موجوده. لكن اللحام بيفرق عن البولت ان الاريا نت بتاعته من انت مش حاطط بولت، وبالتالي مفيش ديدكشن في الاريا جروس، ان انت كنت بتخصم قطر البولتات مضروبه في سماكه الانجل. دلوقتي انت مش هتخصم، اصبح الاريا جروس بتساوي الاريا نت، وفي الحاله دي فان الفاليو بتاعه التنشن فراكشر هتزيد فيما يخص الزاويه. طب مستر سيجوي جاب الكلام ده منين؟ من اخر تعديل اللي هو الكومنتري 360 على 2016 بيج 16 واحد صفحه 303، بيقول لك for welded connection L is the length of the weld parallel to the line of the force. ادي اللاين of the force، ودي اللي ايه في اتجاه القوه، ادي الطول بتاع اللحامات سواء كان كده او سواء من جنبين وجنب صغير او جنبين بس متوازيين. فبيقول لك in figure CD 3.4 longitudinal and longitudinal for longitudinal and longitudinal plus transverse weld for welds with an equal length. L is the length of the weld parallel to the line. تمام. use the average length، بيقول لك استعمل الافريج لينث. ابتدى يتكلم بقى على حاجات تانية اللي هي الهولو سيكشن والكلام ده اللي يعنينا الموضوع الاولاني. لكن لو جينا رحنا المساله اللي هي احسب لي اليو فاليو لولدد كونكشن انجل 5 في 5 في 3 اتمان متلحمه في 3 اتجاهات، 4 الطول السفلي، و6 الطول العلوي، ده الجاسد بليت اللي في الظهر ملحم بس الجزء ايه ده وده. الجزء الطاير مش كونكتد لبليت بربنديكولار على البليت ده، وبالتالي لسه الرجل دي مش كونكتد. فايه الخطوات بتاعتنا؟ الخطوات زي ما اتفقنا ان احنا بنخش على الجدول واحد واحد، بنشوف قطاع الزاويه، بنحسب المسافه العموديه على اتجاه القوه. يعني مثلا القوه اهي انا بحسب الايه
لو سميت دي واي بار يبقى دي في اتجاه الواي، بس بدخلها في المعادله، بقول المعادله هي اسمها اكس بار، باخد القيمه دي واقسمها على ال في هذه الحاله مستر ابي واخدها اللي هي اقل لينث. فاحنا بنحترم الحل بتاعه، بس بنحط حل بديل بناء على اخر حاجه في المواصفات. نستعرض مع حضراتكم ادي تيبل 1.7 اللي هو بتاع الزوايا. بنخش على الزاويه 5 في 5 في 3 اتمان، بنحسب ان الاريا 3.65. هنا دلوقتي الزاويه انجل ايكوال انجل، فالاكس بار والواي بار متماثلين. البليت فين بتاعنا؟ البليت هنا، هيبقى قيمه الواي بار بتاعتي اللي هي 1.37. تمام. لو حليت بالطريقه بتاعت سيجوي هتقول اللي حامل افريج الجزء السفلي العلوي 4 زائد 6 على 2 يكيل 5. لو حليت بمستر ابي هتاخد الجزء اللي هو الليست اللي هو الاربعه. يبقى عم سيجو بيقول يو بتساوي 1 ناقص اكس بار اوفر ال، الاكس بار 1.37 على ال اللي هي الخمسه بتاعت الافريج بتاع اللحام تساوي 0.726. ده عم سيجو. مستر ابي بيقول لك خد لي برضه نفس الاكس فاليو هتبقى 1.37 اكس بار على السمول اللي هي الاربعه. طيب زي ما اتفقنا الاريا افكتيف بتساوي اليو في الاريا نت، لكن زي ما قلنا ان النت بيساوي جروس لان ما عنديش بولتات متخرمه، وبالتالي الاريا بتاعتنا هي الاريا جروس اللي واخدينها من الجدول اللي هي 3.65. هضربها في حاله مستر سيجوي في 0.726 هيديني 2.65 انش تربيع، ده الطلب بتاع المساله. وفي حاله مستر ابي اللي هي الاوريجينال سولوشن من الكتاب بتاعه، فانه واخد الاريا جروس في 3 الاريا جروس 3.65 في المعامل 0.658 ابروكسيميتد، فبيديني اريا نت 2.4. لكن كاخر تعديل شغالين على الافريج ويلد لينث. وبكده نكون خلصنا هذا الجزء. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.